شكرا لهذا اللقاء، شكرا للصالون الربيع الثقافي بالسيتي مديون على هذه الامسيه البحريه الشارقه التي شجعتني ان انظر الى البحر دون ان يصيبني الضوء. شكرا لكل من يحضرون ويستمعون حتى لهذه الموسيقى المزعجه للشعر احيانا. ربي كذلك قال ذا لقاء او ذا وذا اذكريني اذكريني قالها والدمع ضوء نسى تنور وحرفي مسلم اذكريني قال واشتاقي اليك واقرئي اوراد عشقي والقلم ما احتملت الشوق والعين الفراغ ما احتملت النبض بالقلب الشرق كيف إذ ما بعدت بين خطاك واستبد الخط في صدر الأفق كيف إذ ما بعدت بين خطاك وبنى البين بيوتا في الطرق اذكريني قالت قلت الشوق مكسور الجناحين بصدري يحترق اذكريني ما تعدنا سقط ذكراك شموسا في المرايا تختلف